Hi جيان، hi، say hi جيان، جيان، يلا جين، جين. مرحبا، كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم عنا تحدي بين التوأم. شوفوا شو عم بيعملوا. هذا هو التحدي. What? Yeah. هون بس بيملوا من التلفزيون، بيجوا بينكشوا لي المطبخ، بيشوفوا ايش فيه اختراعات وبيلعبوا. صحة. هي ما بتعذب حالها، بتطلب من اختها. جيان، يلا مامي يلا. هلا عندي هون مجدرة، عملت مجدرة، حطيت لهم كل وحدة بصحن، بس ما راح تضيف اي شي تاني، لانه اذا حطيت خيار او بندورة خلص ما عاد ياكلوا الرز المجدرة. مشان هيك راح اعطيهم هيك ياكلوه. بعد ما يخلصوا بعطيهم عصير، حتى اذا حطيت لهم عصير راح يشربوا العصير وما راح ياكلوا. خليكم معنا شوفوا الفيديو. جيان، no, go sit down. بيلي، go sit down. يلا جيان، no, it is not here. No, go sit down. هي عنيدة كتير، ما بحب تقعد ابدا بالكرسي تبعها، على طول بتقعد فوق الطاولة وبتاكل. No, go sit down. بيلي، look جيان، look جين، look جين، go there, go sit down. No, no. جيان، listen. No, ما بتسمع الحكي، هاي كتير عنيدة عكس جين. جين كتير هادية وحبابة. No مامي، بتعرف انه الشي اللي عم تعمله مو صح ومصرة تكمله. اوف اوف، حر جنة عم. They mom eating. Nice, nice. No nice. Yeah. جين، جين. No جين. جيان، تركتهم دقيقتين ورجعت. شوفوا شو عامل. جين تشكيريا، شو عملتي لك؟ شوفي شو عملتي. No، هاي بس اتركهم دقيقتين لحاله، بجي بشوف خاربين مخربين الدنيا. هاي انا وعم نظف قمت وشفت وراي، شوفوا شو عم يعملوا. جين. Cup من. Give me Jin. Give me mommy. No. No. Give me this. No. جيان come on. زعلت. هون بعد ما أكلوا، طبعا ما أكلوا شيء، هلا صاروا قد يلعبوا. شوفوا شو عملوا بالبيت. مامي تشمو وليكر. كم مامي سجادة، سجادة. بسم الله. ها مزي ها رضاعتي. Look. هون بس يكونوا متفقين. شوفوا شو بيحبوا بعض، بيلعبوا مع بعض، بس وقت يتخانقوا. شو؟ 1 2 3. Thank you mommy. هاي مستحيل تتعب.